تعالوا بقى نتكلم سوا ونبسط الامور واحده واحده سوا. ليه الاهلي قلنا ان هو عنده حق وفي نفس الوقت الزمالك عنده حق؟ الاهلي بيدافع عن جمهوره، او اداره الاهلي بتدافع عن جمهوره وحق ناديها، واداره الزمالك بتدافع عن جمهور الزمالك وحق ناديها. انا قلت ان ده صح وده صح. طب ليه ده صح وده صح؟ اولا انا كاهلاوي هقول لكم الاهلي اعتراضه على ايه في عقوبه كهرباء. اولا لازم تفهم ان الموضوع مش موضوع لاعب، دي وجهه نظري برضو اللي انا بكلمكم فيه يا جماعه في الفيديوهات دي، وجهه نظر انا الشخصيه. الاهلي الموضوع بالنسبه له مش موضوع لاعب، الاهلي بيطعن في حاجتين. اول حاجه الطعن الاساسي بالنسبه للنادي الاهلي هو الطعن في شرعيه لجنه الانضباط اللي مطلعه العقوبات دي اساسا، ان اللجنه دي مشكله ومعينه وغير منتخبه من الجمعيه العموميه. تمام؟ وده انا بشوف ان الاهلي متاخر فيه، او اداره النادي الاهلي متاخره في الطعن ده جدا، لان الناس دي قبل كده اصدرت عقوبات واتنفذت، وقبل كده انت بنفسك بعت كهربا مره واتنين قدام اللجنه دي ان هو يتحقق معاه. تمام؟ فالاهلي زي ما ليه زي ما عليه، والزمالك زي ما ليه زي ما عليه، وده هقوله لك في الفتره بتاع لما اجي اتكلم معاك عن نادي الزمالك واحقيه نادي الزمالك في انسحابه او عدم خوضه لمباراه السوبر. تمام؟ نيجي بقى للنقطه الاهم اللي الاهلي معترض عليها وجمهور الاهلي معترض عليها. انت دلوقتي مباراه السوبر كانت في يناير اللي فات، اما تتكلم من يناير اللي فات وجاي تصدر العقوبه على لعيب مهم في الفرقه وعلى النادي الاهلي وتاثر عليه في مباراه مهمه قدام الغريم التقليدي، مباراه ببطوله اللي هي مباراه السوبر، ومش عايز الاهلي يعترض، يبقى انت لجنه المؤاخذه يعني عندك هس. وبعدين المشكله الكبيره بقى ان الناس دي عملت العقوبه وسربتها، وعشان بس الناس اللي بتقول لي انت ليه بتقول ان الناس دي لازم تتعاقب، الناس اللي مسؤوله عن الكوره لازم تتعاقب، ما تمشيش بس، لا تتعاقب وتمشي، يعني قبل ما تمشي تتعاقب. ليه بقى؟ الناس دي سربوا العقوبه لجمهور النادي الاهلي والاداره النادي الاهلي عشان يشوفوا رد فعلهم ايه الاول. يعني هم عايزين، انت متخيلين هم عايزين يشوفوا رد فعل جمهور الاهلي وجمهور الزمالك ايه على عقوبه كهرباء، وجمهور ورد فعل اداره النادي الاهلي هتكون ايه على عقوبه كهرباء، وبناء عليه اذا كانت العقوبه تمشي رسمي او ما تمشيش رسمي، يصدروها رسميا او ما يصدروهاش رسميا. وده حاجه يعني الواحد بيشوفها جنان. دي ناس يعني انا بشوفهم مغبولين، يعني بالبلدي كده انا ببسط لك الامور. الناس دول سربوا العقوبه عشان يشوفوا رد الفعل، واحنا كاهلاويه وقفنا في ظهر الاداره لما قالت ان احنا مش هنلعب السوبر لو العقوبه دي اتطبقت، وكان الاهلي اصدر بيان وكان عنده اسبابه. تمام؟ يبقى احنا كده عرفنا الاهلي على حق ليه. نيجي بقى لموضوع الزمالك. ليه الزمالك على حق؟ علشان دي برضو نقطة مهمة.